هلا هي لحظة الهبوط، هلا لحظة الهبوط. احنا جايين من رومانيا ونازلين هلا على الدنمارك. هيا لحظة الهبوط. شوفوا الدنمارك كلها اخضر، شايفين؟ هيا احنا بنهبط شوية بشوية. هلا شوفوا كيف المنظر. انت من تنزل الطيارة صورها، شوف القصة يعني. انا بفتح بيطلع الصوت. هيا عم ننزل هلا شوية بشوية. بس السيارة تلامس العجلات، تلامس الأرض، خلاص هيا نزلنا. شوفوا. أوه. هيا احنا وصلنا.